تعال ابن القحبه، انا عن ابوك لا ابو سوريا، لا دق بكل سمك تروح فدوى الديبار ابن الديوانيه، لا دق بكل سمك تروح فدوى شقاق ابن الناصريه. شلون امك؟ انا عن ابوك لا دق بكس امك ام النجفيه، ادق بكس امك العراقية، لا دق بكس امك الاتحادية. شلون امك؟ شلون امك؟ انا عن ابوك لا ابو اختك، انيك مرتك وانيك حبوبتك وانيك خالاتك وعماتك، اربط انيك امك، اربط يا قواد. انا عن ابوك لا ابو اللي يربط، ابو درع ناشك والضابط، على طيز امك تخربط، لا دق بكس امك محتوى الهابط. شنو يا اخو الشرموطه؟ عاربة يوسف اختك ايش عم تربط؟ انا عن ابوك لا دق بكس امك الديوس، لا دق بكس امك فيروس، انا عن ابوك لا دق بكس امك القاموس. شد لانيك امك، انيك امك والله. العار على كس اختك ايش عم تربط؟ انا عن ابوك لا دق بكس امك الصورة، امك تنيش بالعماره، لا دق بكس امك البصرة، انا عن امك كبير امك فقيرة وصغيره. شد لانيك امك. شدخ القحبه. شدخ القحبه. شدخ القحبه لنيك امك. ابو دراع فاتح فيه تصوير؟ اي والله فاتح فيه تصوير، والله فاتح تصوير. لك اختك على تصويرك لك. يا بعت لي على التلفزيون. شدلاني امك اسد الزق. شدلاني امك من بالله العير. هو شو اسمه هذا الشاد؟ شو اسمه؟ شو اسمه علوش؟ نعم؟ شو اسمه هو هذا؟ صعد ويانا؟ سجارة اختك السبع الحلبي. شو اسمه؟ سبع الحلبي. تعال يا ابن المتناكة سبع الحلبي، انا عن ابوك لا ابو السبع، لا حط بطيزك الضبع، انا عن ابوك لا ابو الشابع، لا دق بكس امك الربع. شدلاني امك؟ اربط. اربط مع اختك. شد يلا لاني امك، شد لاني امك يلا. اربط. انا اسمي ابو درع كبير العراق. ابو درع عبد ابو درع. تربط وياي؟ كس اختك، عرف عن نفسك بعدين اطلع شد واربط. عمك ابو درع كبير العراق، امك هيك طفر قدام التصوير ابن القحبه. طفر قدام التصوير طفر، اني شلمها والله.